اليوم غادي نديرو واحد الحلوة اولا كاطو اللي كيجي فتي وزوين وبدون دقيق. هانتوما معايا المقادير. غادي نديرو واحد 200 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، واحد 50 غرام ديال سكر glacé، واحد sachet ديال vanille. كنخلطو مزيان حتى كيولي الشكل كريمي كيف كتشوفوا. غادي نديرو واحد جوج صفار ديال البيض بحرارة المطبخ حتى هما. كنمزجو مزيان داك العناصر اللي عندنا حتى كيوليو على شكل كريمه. وكنديرو هنايا عندي 300 غرام ديال دقيق مايزينا اولا نشا الذره. كنديرو شوية في الاول وكنبقاو نحركو غير بشوية وكنكملوا اللي بقى في التالي بحال هكذا. راه ساهله وما كتحتاجش بزاف ديال المقادير كيف قلت لكم. وكنديروا نصف ملعقة ديال خميره الحلويات وكنستمروا في العلك. كنديروا بحال هكذا حتى كتولي العجينة ديالنا رطبه كيف كتشوفوا، وكنشكلوها على كويرات على شكل غريبات بحال هكذا. كنكوروها في الراحة ديال اليد وكنقرصوها واحد شوية وكنستمروا بحال هكذا حتى كنكملوا العجين ديالنا كله. في هذه المرحلة هذه كنكونوا عاد كنصاوبوها، كيكون الفران كيسخن، كندخلوها من الفوق، كندخلوها من التحت حتى كتشقق. من بعد كنخليوها غير واحد 5 دقائق وكنرجعوا نطلعوها من الفوق وكتوجد لنا الحلوة زوينة وغزاله. هانتوما كيف كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، كتجي مشققه وزوينه وساهله وفي المذاق كتجي ما نعاود لكمش. كنتمنى انكم تجربوها بالصحة والراحة.